Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, aujourd'hui غادي نشرحوا الدرس ديال l'énonciation. اول حاجه غنبداو بها هي كما ديما واحد لا بوتيت ديفينيسيون باش هكا نعرفوا شنو هي énonciation. Bon, l'énonciation est un acte de produire un message par un locuteur vers un destinataire. شكون هو le locuteur وشنو هو le destinataire. Le locuteur c'est celui qui parle ou le destinataire celui qui reçoit le message. المعنى د هاد الشيء هذا بالعربيه. المعنى ديال هاد لينونسياسيون هي واحد لو ميساج، يعني واحد الرساله تتكون ما بين المرسل والمرسل اليه او المتحدث والمستسلم. لو لوكوتور هو اللي كيهضر ولو ديستيناتير هو اللي كيستقبل الميساج، ولينونسياسيون هي ديك هو الميساج اللي كيكون بيناتهم. لينونسي هو الميساج اللي تيكون ما بين لو لوكوتور و لو ديستيناتير. دابا غندوزو لحاجه واحده اخرى باش تفهموا اكثر. هنايا درت هاد الشيمه الصغيره باش تفهموا اكثر، لحقاش انا غادي نخلي لكم بيان سور هاد الدوكيومون هذا كما العاده في لا ديسكريبسيون باش تقدروا تخدموا عليه، باش تقدروا تيليشارجيوه، وفاش تسمعوا الفيديو ديالي وتبغيو تعاودوا تخدموا تلقاو عندكم لو دوكيومون اللي فيه بيان سور لو ريزومي. لو لوكوتور او بيان ليميتور، يعني يا اما كتكون لوكوتور او لا ايميتور، هما بجوج بهم المعنى ديالهم هو سولوي كي بارل، هو المرسل هو المتحدث. كيصيفط واحد لو ميساج او لا انونسي ميساج او لا انونسي ان انترلوكوتور او بيان ريسبتور، يعني تيصيفط واحد لو ميساج ان انترلوكوتور او لا ان ريسبتور، يعني شي واحد اللي تيستقبل ديك لو ميساج هو الانترلوكوتور ولا لو ريسبتور. تري بيان. دابا غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى باش نعرفوا لي تيب ديال لينونسياسيون. هنا عندنا دو تيب دينونسياسيون، عندنا énonciation coupée وعندنا énonciation ancrée. فوقاش كتكون عندنا énonciation coupée وفوقاش كتكون عندنا énonciation ancrée. بيان سور انا كنتعمد ندير لي شيما باش تسهل عليكم الخدمه ويسهل عليكم حتى الفهم. فوقاش كنلقاو هاد كيقولنا هاد لينونسياسيون كوبي فاش كيكون عندنا ان ريسي. شنو هو ان ريسي؟ لو ريسي هو قصه، هو معاوده، قصه يعني حكايه. هذا هو لو ريسي. فاش كنشوفوا ان ريسي او لا قصه او لا حكايه تنعرفوا بلي لينونسي كي كوبي دو تيب كوبي. وفاش كيكون ديسكور معنات ديسكور هو ان ديالوج entre deux او لا plusieurs personnes. فاش كيكون ان ديسكور هنا كنعرفوا بلي لينونسي اللي عندنا énoncé ancré. هذا هو الفرق ما بين كوبي و ancré. فوقاش نقدروا نقولوا بلي لينونسي اي كوبي وفوقاش نقولوا بلي لينونسي اي ancré. غادي ندوزو لاخر حاجه واللي غتسهل عليكم الخدمه ان شاء الله، وبها غادي تعرفوا تفرقوا مزيان. غير اون فوا تشوفوا لو تكست غادي تعرفوا واش énoncé coupé او لا ancré. بالنسبه لينونسي كوبي كي قلنا كيكون في ان ريسي، يعني في حكايه او لا قصه. باش نزيدو نعرفوا واش ديك لينونسي كوبي. لو لوكوتور اي ابسون. اش معنيت لو لوكوتور اي ابسون؟ يعني المرسل باردون تيكون غائب، ما كاينش. المعنى فاش كنلقاو لي برونون بيرسونيل il avec s ou elle avec s، يعني تنكونوا تنهضروا على شي واحد كي ابسون. il ماشي جو ولا tu ولا nous ولا vous، لا تنهضروا على il quelqu'un qui n'est pas là absent. عندنا لي طون تا هما تيكون لو باسي سامبل و لامبارفي. باش غادي نختم لكم باردون غادي نعطيكم ان اكزامبل باش تفهموا شنو هو ان énoncé coupé. Par exemple, دايره il regarda sa montre, il était très en retard pour son rendez-vous. يعني هنايا عندنا il
يعني le locuteur est absent هو regarda هي كيشوف le verbe regarder au passé simple ça montre il était عاوتاني il هو يعني كنزيدو نأكدو بلي le locuteur est absent était le verbe être à l'imparfait très en retard pour son rendez-vous هنا باش تعرفوا شنو هي énoncé coupé تتطبق فيه هاد الشروط هادي اولا خاصكم يكون récit يعني ما يكونش ان ديالوج entre deux personnes يكون récit قصة ولا حكاية ويكون le locuteur absent ما كاينش يكونوا les pronoms personnels يا اما il على حسب لو ماسكولين او لا الفيمينين elle و bien sûr يكونوا les temps في le passé simple و في l'imparfait هنا غادي تكونوا متأكدين باللي لينونسي est coupé اما بالنسبه باش تعرفوا لينونسي انكري راه كي قلت لكم كيكون في ديسكور يعني في ان ديالوج لو ديسكور هو ان ديالوج entre deux ou plusieurs personnes او لا في ان تكست ارغومونطاتيف او لا في ليكريتور اوتوبيوغرافيك علاش هاد الجوج لحقاش هنا ديما تلقاو لو برونون بيرسونيل جو تفهمنا عليها كيكون bien sûr تيكون l'énoncé ancré هنايا عكس الكوبي تيكون لو لوكوتور اي بريزون يعني ديك المرسل تيكون حاضر تيقول جو او لا تو او لا نو او لا فو لي طون تلقاو لو بريزون لو باسي كومبوزي et le futur simple غنعطيكم دي زيكزامبل je ne dors pas je songe à ma solitude هذا énoncé ancré je mangerai plus tard لحقاش هنا اون فوا كتوفر هاد الشروط هادي ديال ان لو لوكوتور اي بريزون كاينه كاين لو برونون بيرسونيل جو ou le verbe يا اما في لو بريزون ولا في لو باسي كومبوزي او لا بيان سور في لو فيتور سامبل هنا تنعرفوا باللي لينونسي كيكون انكري وبيان سور اهم حاجه هو يكون لو ديسكور يعني لو ديالوج يعني حوار ما بين جوج او لا كتر ديال الاشخاص وبهذا غادي نكون ساليت شرح ديال الدرس ديال لينونسياسيون جيسبر تكونوا فهمتوا سي جامي ما فهمتوا شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير ونعاود نشرحها لكم ان شاء الله بون كوراج بور تو الموند بيان سور الحاجه اللي بغيت نقول لكم هي انكم ما تقنطوش خدموا بقى وقت قليل ما تضيعوهش في والو تنتعمد ندير لكم دي ريزومي باش نسهل عليكم الخدمه اكثر كنتمنى التوفيق للجميع على بروشين فيديو ان شاء الله